وقفتي الكاميرا. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أحلى وأغلى المتتبعين والمتتبعات يوميات ام الرباب شانيل، كنقول لكم مرحبا بكم وسهلا. واللي كيف انه كيكتشف هذه القناة وعجبته لهذا المحتوى البسيط والمبسط، كنقول لكم لا تنسوا تضغطوا على زر اشتراك باش تم يوصلكم كل جديد. وني بكم كاملين. اليوم جيتكم بهذا الفيديو ندير طليله عليكم. كيف كتشوفوا هنا راه ما شاركت معكم المقادير لا اخر لحظة، وصورت هاد الشهده. انا كاع الزين عندي كان الا كنت صورت من البداية هاد الشهده ولا القرص، المهم وهاد الكيكه نصايبها على حساب البحر. كيف شفتوا في البداية يا غير نطيبتهم بزيت الزيتون. صاحبتي ما كتاكلش هذا، ما كتستعملش، دايرة واحد الريجيم على زيت لاسير، ودرتها بزيت العود. صافي جات زوينة وتبارك الله، ما تقولي عنها طايبه بزيت العود، عاطيه فيها ديك الريحة. المهم هاد الشهده راه مرقتها حامية، هون راني مرقتها حامية، ما بغيتش ندير عليها السلوفان، لين ندير عليها لا واحد الزويف باش يرجع عليها الصهد وتزيد ترطب. تبارك الله تحمرت وجات واعرة واعرة. هاد الشهده درتها لا عيني ميزاني، ما درتش المقادير، درتها لا عيني ميزاني وجات واعرة. ورا صاحبتي قالت لي عطيني المقادير ديالها، قلت لها شوف درتها غير عينك ميزانك. صافي هون دينا المعنى تاعي كيف شفتوا الكورنيش، ديت شوية زكني والعلك باش البراد التالي. حنا راه كنديروا 4 البرارد، وبعض الخطرات كنعاودوا موليتين، مرة كانت هي انا، مرة تي صاحبتي دارت هاد الكيكه كيف كتشوفوا، دارت البغرير وجابت الكرواسه والحليب، وانا ديت هذاك الشهده والحرشه ومعنا تاي والفراش. المهم بغينا نخلقوا الجو لوليداتنا ونغيروا حتى حنا تين مع الدار المدرسة الكوزينة، نكسروا داك الروتين اللي كيجينا فيه الملل من الدار. وكنا فاصلين الحقيقة في هذه الخريجه، فاصلين فيها. المهم مشينا هون ما قضيناش شور الرملة، قعدنا لهون الفوق. كيف شفتوا الجو زين، وراه لا قعدنا بدا البحر كيعمر. هذاك الوقت اللي دخلنا حنا كيف كتشوفوا راه مازال ما فات عمر البحر. هون كانت تيانه وصافي. وهذا ما كان هون يقدم لكم الولدي كاس من التاي. المهم خطينا نهار زوين. كيف قلت لكم صاحبتي راهي دايرة واحد الريجيم على الزيت لاسيور، ما كتاكلوا وكيكات والمسائل كنطيبوهم لا بزيت العود. النهار الاول اللي قست انايا جبت لها كيكة طايبتها بزيت العود، راه ما كانت كتاكل لا كيكات، حارمه راسها من ياسر من المسائل، ومازال دايرة الريجيم. يعني غير من نهار اللي درت لها الكيكه بحال هكا عاد كدير بحال هكا، لا تشهات كيكة لا تشهات القرص، المهم كديرهم بزيت الزيتون. الانسان يعود ما حرم راسو من شي. بحال هاد الكيكات كيجيو غير بزيت لاسيور، تقدي اختي ديريهم بزيت العود، الا كنتي كتاكلي غير زيت العود وحدك تقدي ديريهم بها. صافي هون كيف كتشوف مساكن البحرية كيقضوا، الله يعاوننا يعاونهم مساكن. كيف قلت لكم الجو زين رائع رائع، وكنا فاصلين في هاد الخريجه هادي. المهم اتفقت انا وصاحبتي عقب هذا النهار نديرو نهار ثاني نجو نفطروا فيه هذا بحال هكا الاثنين ولا الخميس نفطروا فيه، نجيبوا فطورنا ونفطروا ان شاء الله باذن الله. وكنت دايرة مولي مع صحاباتي اخرات نهار الحد نخطوا ال week-end في. في البحر. هاد الفيديوهات راه كندير لكم متاخره، راه فات وجاوني صحاباتي ودرت معاهم نهار لين نخطي لكم فيديو ثاني ان شاء الله. جاوني جابوا الغدا وخطاوه معايا في الدار. هون كنا صايمين نهار الخميس، وانا كنصور هون وكنمشي دقه دقه كنصايب فطوري باش نفطروا في البحر. يا غير ما كتبها مولانا، يا غير منين ما صلحت لي ما تليش كملت نهائيا التصوير. كنت دايرة هون واحد الكيكه، علمت منتي بحال اش ديرها، ودار شوية البغرير وصافي. كيكة والبغرير، كيكة والبغرير والبطبوط المعمر. راني نسيت مع الفيديوهات كيكونوا عندي شوية باطين، ما كنديرهم المونتاج كننسى. المهم هذيك الكيكه شفتوني قطعت منها واحد الربيع، كان ولدي ماشي العشية للرود، وقطعت له الربيع باش واحد البغريره باش يديهم معاه ال goûter. كيف قلت لكم هون كنا مقرين نمشيو في البحر، يا غير ما كتبها مولانا. قالك انا اريد وانت تريد والله يفعل ما يريد. المهم شاركت معكم الاجواء اللي كنت باغي نعدل، والمسائل اللي سبحان الله راه كيف قلت لكم راه بعض الخطرات راه كنصور يا غير ما كنكمل التصوير وكيجيني العكز، وبعض الخطرات كننسى التصوير. بحال هاك بحال هاد النهار كنت مباديه التصوير والروتين وكل شيء، وانا نعت لكم يا غير ما البحر ما تليت تمشيت له وما تليت كملت التصوير. المهم كملت مع الفيديوهات اللي كانوا نهار سابقوا. صافي هادو المواعين ما فت رديتهم بلاصتهم. صافي هذا هو الكيكه اللي صايبت منتي. الله يتقبل منا ومنكم صالح الأعمال. هون لا ينوفى الفيديو. الطفيلات كنتمنى إلى كملتوا الفيديو ولا لحقتوا هذا الجزء من الفيديو لا تنسوني ب like، تشاركوا فيديويا مع أحبابكم مع أصحابكم، وني بكم إلى فيديو ثاني إن شاء الله. ما بس وني بكم.